عزا بعينك وقبر لفت على هالجمال. واحد يقول لاختك هيجي. تقبلي واحد يقول لاختك. انا عن اخوي زيد يجي يتغزل باختك، ترضى؟ اعزائنا المشاهدين، دخلنا على مناطق الاعراض وراح تصير بكره الادب. بس انا اختي ما اطلع على اللايفات والله. قاعد تطلع على اللايفات تايهه؟ لا. شنو كلامك؟ شنو هذا كلامك؟ مال ردات المشكلة يحليك الاهلال. هذا حكيك مرجوع عليك وعلى الاكبر منك، فاهم؟ لا لا. ولا هاي ما مش كنت ويوم بس. اقول لك ترى انت ما داخله الجامع، ترى داخله تيك توك، كل شيء تتحملي. يعطيك حقك يا منبل. كل شيء منبل خشمه، انت قاطع اعضاء جسمك قاطع. ما بدك خشم. ما تسوى رد عليك يا العقلك صغير، ما تسوى رد عليك يا العقلك صغير، ما يودع الحياطين دق البسام. الله، تعرفي في شوية كلمات ومصطلحات over. لا شنو؟ over. انتم بمنطقتكم علاش ما تبيعون؟ منين جايتك هالدراهم؟ بنين فراقك مو سهل. تارك اثر بي. فراقك مو سهل. بقى علي. تدول الله مع الكيوتة. فراقك مو سهل، تارك اثر بي. عين تشوف قوة وعين معمية. استاذ بارك. الله اكبر، عيته ازعل والكاظم. فراقك مو سهل، تارك اثر بي. عين تشوف قوة وعين معمية. الله حيل حيل، بلكت حيل.